Fell-awen ay Iqbayliyen, a Tiqbayliyin s umata, anda ma tellam, anda ma tellam, kikuni tettaɣ-wulneɣ, ur nezmir ad nessusem. Juste kan s'il répond Ilyas Rahmani, il a bien parlé, yani la vidéo ines, il a critiqué l'arabe, ainsi de suite, وهي ثارت ناس ولاش شو غير بيا ما جابتنا والو هذيك. Mais commencé من بعد ما زلنا هذا قبيلي، هذا شاوي، هذا تركي، هذا مزابي، هذا وهراني، هذا قسنطيني، هذا. C'est normal، مازلنا هذا. يا سي الياس رحماني، avec tout mon respect envers toi، c'est normal. حتى المثل بالعربية يقول إلى من عندك ومن عندي ترجع، إلى من عندك، إلى من عندي برك تتركتع. اللي بدلك بالفول بدلو بقشورو، ولا كيف نسيبو زعما l'an 2000 مازال هذا قبالي، هذا شاوي، هذا. كيفاش يا سي الياس الرحماني؟ كيفاش؟ غير البارح وراه العهد تاع الغليق يا سي الياس الرحماني، وراه العهد تاع الغليق تاع 5 ايام، 5 ايام تاع العليق تاع les élections اللي فاتو. وراه كي تقول مازلنا، bien sûr مازلنا. ماشي حنا اللي مازلنا، هما les autres régions اللي مازالهم عندهم البغض والكراهية ضد القبائل. وراه العهد يا سي الياس رحماني، وراه العهد اللي عطاه الحراك le jour du vote، يوم الانتخابات، toutes les wilayas يغلقوا، جميع الولايات يتنغلقوا، غير الولايات تاع البلاد القبائل اللي غلقوا، غير les trois ولا quatre wilayas اللي غلقوا، غير بلاد القبائل اللي كسرت les boîtes تاع ال vote. Bien sûr ما على بالكش، صافي ما على بالكش بلي الشعب تاع الجزائر كاع مقسم. Il est divisé, le peuple algérien, tu le veux ou non. Il est divisé, ça fait longtemps. Et c'est gangréné, il est divisé. Et c'est pas les Kabyles qui sont racistes envers les régions arabophones. C'est les régions arabes, c'est les berbères arabes dont vous parlez, de toutes ces régions que vous avez citées, c'est eux qui sont racistes envers les Kabyles. C'est pas nous les racistes envers eux. Parce que, اسمح لي على هذيك الكلمة، parce qu'on les dépasse. Quand tu dépasses quelqu'un, monsieur Ilyes Rahmani, ما تغرش منه. Mais quand tu me dépasses, si je suis pas humain, نغير منك، نغير نكرهك، parce que tu me dépasses. Comme l'exemple des Juifs aux Arabes, qui sont racistes. شكون؟ C'est les Juifs اللي راهم يكرهوا العرب؟ ما كاش منها. C'est les Arabes qui détestent les Juifs. يهودي حكا من يسمع، يهودي هكا، يهودي هكا. Et c'est le même exemple, les Juifs, les Arabes et les régions arabophones, les régions اللي راهم معربين تماما 100%. الجهة اتجاه القبائل. ايه ما على بالكش، c'est une division depuis la nuit du temps. إوا كنا تطفني بزا تفن، إوا كنا تطفني بزا بضان ثامورت فرقنا غربا شرقي. إوا كنا تطفني بزا بضان ثامورت فرقنا غربا شرقي. تعذو ثنا ثنرنا تسمن ألاس من تاكني سوفا زكندي تيلي جارنا نتماسة الرما وايكثوا ثنما ذوك لك يخضر بيا. جارنا نتماسة الرما وايكثوا ثنما ذوك لك كون يخضر بيا يا ذابو. إيه mais ذيك après من بعد يا سي الياس رحماني، نكوني الشعب مكحوس، حنا الشعب المكحوس مازال نصفقوا لكم. بلاد قبائل ما راهمش يصفقوا depuis longtemps. La Kabylie est toujours opposante envers ce système منذ 62. الشعب ايتما او يهضر على الشعب هذا، الشعب des wilayas arabophones اللي راهم يصفقوا. احنا الشعب المكحوس، اللي صرا فينا ذروس، مازال نصفقوا لكم. يخضع ربي، الله ينعلنا ربي. Eh bien sûr ينعل، bien sûr. حنا القبايل ما راهمش يسقوا، اللي كانوا يسقوا غير les KDS اللي عمرين لهم كروشهم. اجدود قبايلي، le peuple kabyle يكفر داخل. ثانميرث نون، partagez، partagez. ثانميرث نون، partagez، partagez dans tous les groupes. ايه، مازلنا في مازلنا هذا، bien sûr، bien sûr هذا. ايه، مكنا حوايج يزفل كي سحقينا كي التلج ما سقطش، كي سحقيناهم ما لقيناهمش قدامنا dans tous les moments. بلا ما نروحو ل 2001، حتى واحد ولايه. يا سي الياس رحماني، خليونا ما تبلوفيوش. حتى ولايه من الولايات n'a condamné les 28 morts، les 128 morts، pardon، 128 ميت اللي قتلتهم هاد الحكومه هادي. انت راك كبير، راك قدي يا سي الياس رحماني، avec tout mon respect، vous avez condamné l'acte de la Kabylie؟ اسمح لي ها، dites la vérité، vous l'avez condamné au moins par écriture dans un journal؟ Tu l'as pas condamné. كي انت، كي العربي زيطوط، كي علي بالحاج، كي عباس مدني، كانوا كاع كبار، كي عبد الله جاب الله، كيما يقولوا له هذاك ربي، هذاك اللي جا بدا القبائل، من بعد القبائل بداو يقولوا آه هذاك يعرف يهضر، ربي تشغل هذه سميس كواك بومالا، رشيد نكاز يحقا، رشيد نكاز en 2001. كاع عندكم 30، 25 سنة، بالك كاين اللي عنده 40 سنة. Aucun politicien kabyle, arabe, d'origine arabe, aucun politicien, aucun homme, aucun politicien, aucun n'a osé condamner l'acte des 128 morts de Kabylie. يعرفوا برك يكوندانيوه les 10 Palestiniens كي قتلوهم اليهود، كما تقولوا. تما ها تما كاع الصحافه تاع الجزائر تنوض، هذا بطل، هذا هذيك. اللي خليونا ولدي هنايا هو عينا منكم، عينا منكم. حنا الطريق تاعنا استراسيا. امشي لياس رحماني، خليونا ولا زعما تخمن واش انا تخمن قلنا الى بلجيك، هذا شحال تخمن كنيا زعما وين document، وين اللي تخرص ودي كوني هذا. دبروا رسالكم، واش ديروا الجزائريين ديروها واش تحبوا. ضبرتي قراي نون اتسن الجزائر، نفكايا ونس. طيحوا ال système ولا ما طيحوش، دبروا راسكم وما نسحقوكمش. خلاص، خدعتونا شحال من خطره، خدعتونا. واش بهم زواو من النصارى قبل ما تخرج فرنسا؟ واش دروك، واش ترجموا القبايل؟ اش تمام الويكي، اش تمام الويكي القبايل؟ شحال يبرزات تكليخن وشنيناك يوث تامك تعدينا فوشك اسكر خوشنا بريد بريد كنا نشوف كل 100 بردان نقوم. C'est incroyable. لا بغات ترجعوا للجزائر رجعوها واشنطن، ça va. نكوني on n'est pas concernés، ما راناش معنيين بالامر. كاع القبائل الحريين ما راهمش معنيين بالامر، ça va.